هنعمل النهاردة صابون الشوكولاتة. بس قبل ما نبدأ الوصفة عايزين نتكلم شوية عن فوائد زيت الشوكولاتة. زيت الشوكولاتة بيحتوي على مضادات أكسدة أكتر بكتير من اللي موجودة في الشاي الأخضر، غير إن زيت الشوكولاتة له قدرة هائلة على تنعيم الجلد، وبيقلل كمان من الحساسية الناتجة عن التعرض للشمس. ده لأنه فيه مضادات أكسدة اسمها الفلافونول، دي بتساعد على تخفيف التهاب الجلد واحمراره، وبيقلل جدا من الضرر الناتج عن التعرض لإشعة الشمس فوق البنفسجية. بيقلل بنسبة 15%، بس بشرط تداومي على الاستعمال لمدة 6 أسابيع وبعد كده هتشوفي النتيجة. زيت الشوكولاتة بيساعد البشرة على إنتاج الكولاجين الطبيعي، وده لأنه بيحتوي على نسبة عالية جدا من مادة الكافيين، اللي بالتالي بتساعد على تجديد خلايا البشرة بشكل طبيعي، وكمان بتشفيها من الالتهابات وبتديها نضارة وحيوية وبتحميها من الجفاف والشيخوخة المبكرة. هستعمل كمان زيت الفانيليا في الصابون بتاعي كمعطر، وده لانه برضو مضاد للأكسدة وبيجدد خلايا البشرة. وكمان في ميزة مهمة قوي، ان هو بيريح، ريحة زيت الفانيليا بتريح الأعصاب ولها تأثير إيجابي، بتدخل كده البهجة وبتضيع الإحساس بالاكتئاب والقلق. تعالوا بقى نشوف مع بعض هنعمل الصابون الجميل ده ازاي. اخدت بالظبط 100 جرام من حمض الشمع اللي هو الستيريك اسيد، ونزلت بيهم في حله ستانلس ستيل، ولسه ما ولعتش النار، لسه بضيف الاضافات. وهنزل على طول وراهم بالبروبولين جلايكول، واخدت منه بالظبط 270 جرام. وهنزل ب150 جرام من زيت جوز الهند، وهنزل وراهم ب50 جرام جليسرين، وهنزل وراهم ب50 جرام اوليك اسيد. تقدري تستخدمي بدل الاوليك اسيد تستخدمي زيت خروع. وابتدي اقلب في اتجاه واحد، ما بشيلش ايدي خالص خالص من على النار لحد لما الشموع بتاعتي تدوب. على فكرة الاوليك اسيد مش غالي، الاوليك اسيد ب30 جنيه الكيلو عند نيرول في شارع الجيش، يعني مش حاجة غالية. ويستحسن تستخدميه بدل زيت الخروع لو انت بتعملي اللي هو الوصفة اللي هي الشفافة خالص. وبفضل اقلب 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 لحد لما يدوب تماما، ما بشيلش ايدي خالص. هو ده السر. جربت قبل كده اعمل في السلو كوكر الوصفة، ما نفعتش، لازم حرارة عالية جدا. هو ده السر في الوصفة دي. هنا هبتدي بقى احضر الصودا الكاوية بتاعتي. دلوقتي انا طفيت النار تماما، وهبتدي ان انا اضيف محلول الصودا بتاعي. واخدت 48 جرام بالظبط من هيدروكسيد الصوديوم البلي مش القشور. وبضيفه ل95 جرام ماء مقطر، مش العكس، بتضيفي هيدروكسيد الصوديوم للماء المقطر مش العكس. وبدوبهم بسرعة جدا، وابتدي انزل بيهم قبل لما النار، قبل ما الحرارة تنزل، يعني عشان يبقوا درجة الحرارة الاتنين عالية. يعني هو ده السر، درجات الحرارة في الصابون بتاعي اللي في الحلة عالية، والهيدروكسيد الصوديوم عالي. الزيوت يعني اقصد الزيوت اللي في الحلة يعني. وابتدي انزل شويه كده واقلب، وانزل شويه واقلب بسرعه، وانزل شويه واقلب بسرعه، لان لو نزلتي بيهم مره واحده بيتكلكع، بيبقى حياتك عذاب، وبتضطري تولعي النور تضطري تولعي النار تاني اقصد، وتفضلي برضو تقلبي، يعني في حاله ان هي ما باشتش تولعي النار تاني. وهنا هي دبت بسرعه جدا، وكل ده والنار مقفوله، انا بكرر. هبتدي بقى اضيف بعد كده السوربيتول بتاعي والكوكو بتاعين. وهاخد من السوربيتول هاخد 200 جرام، وهنزل بالكوكو بتاعين 50 جرام كوكو بتاعين،
وبقلبهم برضو بسرعة، لازم يعني كل المراحل دي تبقى بسرعة جدا. يعني سر نجاح طبخة الصابون دي السرعة. وبنزل وبفضل اقلب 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 زي ما انتم شايفين كده، يبقى شفافية الماء. ولو هي مصفرة هنا شوية فانا استخدمت نوع زيت جوز هند مش غالي قوي، علشان انا كده ولا كده الجليسرين بتاعي هيبقى لونه بني يعني. هنا نقلتها بقى على الرخامة عشان ابتدي اكمل شغل فيها. وهبتدي بقى اضيف زيت الشوكولاتة بتاعي. وهاخد بالظبط، انا دلوقتي بقيس 10 جرام من زيت الشوكولاتة. هاخد 10 جرام من زيت الشوكولاتة. لو انت ما عندكيش زيت شوكولاتة تقدري تدوبي كاكاو في جليسرين هيديكي نفس النتيجة. بس انا طبعا بختصر، يعني بختصر ستابس يعني مراحل يعني. وبفضل اقلب كده. وكمان طبعا طالما شوكولاته يبقى احنا ايه هنضيف زيت فانيليا. اكتر حاجه، اكتر ريحه هتليق مع الشوكولاته زيت الفانيليا. وكمان برضو زي ما شرحت لكم الفوائد بتاعه زيت الفانيليا. هاخد برضو 10 جرام زيت فانيليا وهنزل بيهم كده وهقلب. وهبتدي بقى ايه ان انا هصب في القوالب بتاعتي. عايزه اقول لكم على حاجه، لو حد حابب ان هو يعمله تجاري، عشان انتوا دايما بتسالوني ده ينفع منتج تجاري ولا لا. يعني ده يعتبر من احسن المشاريع. ممكن بدل ما تعبي في قوالب كده ان انت تشتري اللي هي الجرادل البلاستيك دي اللي هي الكيلو. وتنزلي بالصابون بتاعك في الجرادل ويتباع بالمنظر ده. او ممكن يتعبى في العلب اللي هي البلاستيك الديسبوزبل دي، اللي هي ليها غطا وبتتقفل وتتفتح، ساعات بيحطوا فيها اكل وحاجات كده، بس تكون بلاستيك يعني. وممكن كمان تعمليه من غير الفانيليا. تبقي تقولي مثلا ده قاعدة صابون جليسرين بالشوكولاتة، ماشي. بس انا شايفه كمان ان انتي ممكن تبيعيه بزيت الفانيليا، لان مفيش يعني كل الحاجات اللي بنشتريها جاهزه مالتن بور اللي هي الصابون اللي بيتدوب بتبقى بفليفر واحد من غير اضافات كفايه. طبعا لما تبيعي منتج جاهز لحاجه زي كده، يعني واحده عندها براند تنبسط قوي بيه، يا دوبك هتدوب وتعبي يعني. فانا شايفه ان ده يبقى مشروع ناجح، ناجح جدا يعني. ف يعني وسهل في عمايله، ده ما بياخدش 5 دقايق على البوتاجاز يعني. ده انا بعد ما اشتريت الحله السلو كوكر ندمت، لان الوصفه ما نجحتش فيه خالص. يعني لازم حراره عاليه ولازم سرعه فائقه يعني. فبس انا حبيت ان انا ايه اشرح النقطة دي. وطبعا اللي هيعمل حاجة تجارية شكلها حلو يبعت لي، وانا ممكن اعرضها له هنا عندي في القناة واعمله ريفرنس يعني. ودي المقادير ظاهرة قدامك، تقدري تاخديها سكرين شوت او توقفي وتنقليها. وده صابون الجليسرين بتاعي بعد ما خلص، صابون جليسرين شوكولاتة بالفانيليا، رائع جدا جدا جدا. انصحك ان انتي تعمليه. وان شاء الله يعني تبقي موفقة في الوصفة. ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وتسيبيلي كومنت، واشوفك ان شاء الله في وصفة جديدة.